السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الفقرة ردوا البال عفاكم. في هذا اللايف غادي نديرو ريزومون باغ ايكيفالونس. قبل ما نديرو التمارين الخاصة بهذه الفقرة ضروري ما نعرفو ايكيفالونس دو بروبوزيسيون. اشنو هو الايكيفالونس؟ امتى الايكيفالونس يكون صحيح؟ امتى كيكون خاطئ؟ صافي؟ دونك نبداو. الديفينيسيون اللي عندنا هي هذه. définition. Donc, tu peux m'aider à regarder la définition. Soit P du Q de proposition. Et donc, tu peux m'aider à regarder la proposition. P implique Q. Et Q implique P. Notez par P équivalent Q. Donc, l'équivalence de deux propositions PQ, il a juste des listes implication de P tel Q, ou application de Q tel Q. Ça fait donc juste les propositions avec P ou Q. Il a رد معايا البال، إلا عندك بي كتستلزم كي و كي كتستلزم بي، عندك الحق تكتب بي إيكيفالون كي، صافي؟ دونك رد البال عافاك، لا بروبوزيسيون بي سوري بي إيكيفالون ردوا البال عافاك. هاد الترميز اللي عندنا كنقول لك ان بي ايكيفالون كيو. دونك بي ايكيفالون كيو هنا بي ايكيفالون كيو دائما. ردوا البال عافاكم، هذا الترميز اللي عندنا هنا كنرمزوا ليه بي ايكيفالون كيو. هادشي اللي عندنا امتى كيكون ليكيفالون صحيح وامتى كيكون خطا. بما ان ليكيفالون عباره عن جوج ديال الاستلزامات اذا بنعرفوا امتى كيكون ليكيفالون صحيح يكفي اننا نديرو طابلو فيريتي. دونك نديرو طابلو فيريتي هنا ياك تبع ما ينزل في طابلو فيريتي ونستنتجو هنايا طابلو فيريتي. ردوا لي البال، هنا عندنا اش، هنا بروبوزيسيون بي كيو، هنا بي امبليك كيو، وهنا كيو امبليك بي، وهنا P implique Q et Q implique P. وهذه راه هي نفسها P équivalent Q. صافي؟ دونك صحاح بجوج خطأ بجوج، الأولى صحيحة والثانية خطأ، الثانية خطأ والأولى صحيحة. إمتى كيكون لامبليكاسيون فوس؟ إمتى كيكون لامبليكاسيون فوس؟ الفيديو اللي قبل وحتى اللايف اللي قبل قلت لكم إمتى كيكون لامبليكاسيون فوس. الحالة الوحيدة اللي كيكون فيها لامبليكاسيون فوس إلا عندنا بي فري وهذه فوس. دونك رد معايا البال، فري فوس، دونك هذه هي اللي فيها فوس، أما اللي بقى كلشي فري. ونقول لكم لامبليكاسيون، كنت قلت لكم واحد المثال، جبتي 20 كامل الفروض هذه، جبتي 20 كاملين، عرفتي الفروض كلشي جبتي فيهم 20 وما نجبتيش، هذا الشيء غير منطقي. صافي؟ عقل على هذا الشيء. جبتي 20 الفروض كاملين، امتحانات كامل 22 وما نجبتيش، دونك هذا الشيء راه غير منطقي، دونك هاد البروبوزيسيون راه فوس. دونك إذا كيكون لامبليكاسيون فوس في حالة وحدة، إلا عندنا بي فغي اي كيو فوس، صافي؟ دونك دابا حنا بغينا نقلبو، رد معايا البال نديرو كيو امبليك بي، يعني نقراو هاد الشيء، صافي؟ إمتى عاوتاني كيكون لامبليكاسيون فوس؟ كيكون فقط إلا عندنا الأولى رد البال هذه غتكون صحيحة وهذه خطأ، دونك فين كاينة هذه صحيحة وهذه خطأ ردوا البال ها هي كيو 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 كيو، ها هي صحيحة وهذه خطأ، دونك هنا زيرو، أما هادشي اللي بقى كامل نديرو صحيح. دونك اشنو قلنا هنا؟ إذا كان عندنا شي بروبوزيسيون فيها الكونجونكسيون خاصهم يكونوا بجوج صح. امتى كيكون الكونجونكسيون صحيح؟ حاله وحده اذا كانوا دوك البروبوزيسيون بجوج صحاح، اما من غيرها
كيكون خطا. دونك هذه وهذه صحيحه، دونك هذا الشيء راهو صحيح. دونك اللي بقى كاملين كيفاش دايرين، هذه وهذه صحيح، دونك صحيح. هذه وهذه ما يمكنش، زيرو وهذه زيرو. دونك لابليكاسيون هو عباره عن جوج ديال الاستلزامات. دونك هنا ندير واحد واحد زيرو زيرو. دونك شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بان ليكيفالونس صحيح فقط الى عندنا هذا الفيريتي او سميتو القيمه الحقيقيه للبي وكي بحال يعني عندما تكون بي صحيحه وكي صحيحه يكون التكافؤ صحيح، واذا كانت بي خاطئه وكي خاطئه فالتكافؤ يبقى صحيح. لكن اذا كانت وحده فوس فغي والثانيه فوس، او كانت الاولى فوس والثانيه فغي، كيكون التكافؤ خاطئ صافي. دونك امتى كيكون ليكيفالونس فغي؟ عقل عليه إلى عندنا لي دو بروبوزيسيون بي اي كيو عندهم ميم فيريتي، او يمكن نقولوا بجوج فغي وبجوج فوس صافي. دونك اش غنكتبوا؟ لا proposition P équivalent Q I vrai lorsque H P et Q les deux propositions vraies. Bien. La proposition P équivalent Q I vrai عاوتاني lorsque les deux propositions P et Q vrai. هنايا فري دونك ندير فوس. اسمع معايا مزيان، امتى كيكون ليكيفالونس دو دو بروبوزيسيون فري؟ عندنا جوج ديال الحالات، اما يكونوا دوك لي دو بروبوزيسيون فري، سينون لا، سينون كنكتبوها كما بغيتو، سينون غيكون فوس. هنايا لا بروبوزيسيون بي ايكيفالون كيو est vrai lorsque H, les deux propositions P et Q jugent. P et Q, خاصهم يكونوا فوس. دونك إلا كانوا بجوج فوس فالإيكيفالونس غيكون vrai، إلا كانوا بجوج vrai فالإيكيفالونس غادي يكون vrai. دونك إمتى كيكون الإيكيفالونس ديال دو بروبوزيسيون vrai؟ toujours vrai إلا عندنا P و Q عندهم ميم فيريتي. ميم فيريتي زعما عندهم نفس القيمه الحقيقيه، يعني صحاح بجوج او خطا بجوج. سيرون راه عندنا هذا الشيء في تناقض، يعني رد البال. ليكيفالونس دو بروبوزيسيون اذا كيكون صحيح فقط حاله وحده اذا عندنا بي و كيو عندهم ميم فيريتي. الخطا يكافئ الخطا والصحيح يكافئ الصحيح. شي حاجه اخرى لا، الصواب ما يمكنش تلقى مع الخطا والخطا ما يمكنش تلقى مع الصواب صافي. الصواب ما كيكافئش لينا الخطا، يعني شي حاجه صحيحه ما كتكافئش شي حاجه خاطئه، وشي حاجه خاطئه ما كتكافئش شي حاجه صحيحه. لكن الصحيح والصحيح متكافئين والخطا والخطا متكافئ صافي. عقل عليها بالكب دماغك. هذا الشيء اللي لكم انتم باش تفهموا منين جبنا داك صحيح وخطا خطا. اما انتم عقلوا على الديفينيسيون صافي، وعقلوا على هذا الرمز كنسموه ليكيفالونس دو دو بروبوزيسيون بي اي كيو. ما عنديش مشكل نقرا من هنا نقرا من هنا، ما كاين حتى شي مشكل صافي. عقل على هذا التعبير. اي يمكن نزيدو هنا نزيد لكم هنا بي كيو بلاش ما نديرو صافي. كتبتو هنايا صافي بلاش لا داعي صافي. نكتب لكم غير بي و كيو هي ليكيفالونس نفس درناها هنا بما ان درناها هنا سور لي كونتاكت، او تقرا بهذه الكتابه بي ايكيفالون كيو ولا كيو ايكيفالون بي. يمكن نكتبها او ماشي نكتب كيو ايكيفالون بي. دونك عندك جوج ديال التعابير، يا اما بي ايكيفالون كيو ولا كيو ايكيفالون بي بحال. الا بدنا بالترتيب ماشي مشكل. هذه تكافئ هذه تكافئ هذه، قراها كيف ما عجبك. قرا هذه تكافئ هذه ولا قرا هذه تكافئ هذه بحال صافي. كاين اللي قال لي استاذ ما فهمتش، عندك الحق ماشي مشكل، اختار ما فهمتي ايوا عاود تبع معايا مزيان عافاك باش انت تفهم مزيان وتدخل داكشي للدماغ ديالك. نعطيك العبارتين التاليتين بي و كيو.
رجع ما يسقط. هاد البروبوزيسيون اللي هي بي كتستلزم كيو وكيو كتستلزم بي، لا هي ايكيفالونس ديال بي اي كيو. صافي هادشي اللي عندنا. الا عندنا هذا كيستلزم ليا هذا وهذا كيستلزم ليا، فهذا وهذا راهم متكافئين صح. سينو ما كاينش هادشي، راه ما كيتكافئوش. صافي بون قضيه باينه. ونمشيو هاد لا بروبوزيسيون اللي كتكتب بهاد العباره اللي هي بي كتكافئ كيو، كنقراوها بهاد القراءه بي ايكيفالون كيو، ولا كنقولوا كيو ايكيفالون بي. صافي هادشي اللي عندنا في الديفينيسيون. صافي دونك هادشي اللي باش نكتبو، عرفتي علاش؟ انا راه فيا ما نكتب لك هادشي ديريكت في الديفينيسيون مباشره، نقول لك راه الصحيح مع الصحيح والخطا مع الخطا، ولكن انا ما بغيتش، بغيتك تفهم. دونك بما انني بغيتك تفهم خاصك انت تتبع معايا مزيان. دونك هاد بي وكي هاد الارقام ماشي مشكل، خاصك تكون انت مراجع معايا اول فيديو درتو في دار سونتير ياك، ماشي مشكل. افترضوا ان هذا الفيديو ما تفرجتيش فيه، الا كانت عباره صحيحه كنرمزوا لها، عباره خطيره كنرمزوا لها بصفر. اشنو هما الامكانات اللي عندنا؟ عندنا الامكانات تكون بي وكيو صحيحتين معا او خاطئتين معا، او الاولى صحيحه والثانيه خطا، الاولى خطا والثانيه صحيحه. مزيان. دونك لامبليكاسيون قلت لكم لامبليكاسيون كيكون خطا في حاله وحده. امتى كيكون خطا؟ الا انت كنتي تقرا مزيان كتجيب 20 العام كامل وفي الاخر تشد النتيجه وتلقى فيها صفر. منطق ما كاينش ياك، المنطق هنا ما كاينش. اذا هذيك العباره خاطئه. علاش؟ انت كتخدم كتقرا جيك زيرو، لا يمكن. دونك انت كيكون لامبليكاسيون خطا حاله وحده، اذا كانت عندنا بي فري وكي فالس. دونك هذه سبق درتها في الفيديو اللي قبل، سبق درتها في اللايف اللي قبل. دونك اشنو غادي نقولوا؟ نقلبوا على بي فري وكي فالس. قلب ليا، زيد بي فري كي فالس اللي بقى كلشي صحيح. صافي ديريكت. نمشيو دابا بي امبليك كيو، راه بي دابا كيو امبليك بي العكس. دونك نقراو لامبليكاسيون هكا. صافي غتشوف دابا بالجدول هكا. دونك نقلب على الاولى فري والثانيه فالس. ها الاولى فري الثانيه فالس. دونك هادشي راهو فالس، اللي بقى كلشي فري. دونك حنا عندنا هنا كونجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. كونجونكسيون اداه ديال كونجونكسيون شنو هي اي. دونك بما ان عندنا كونجونكسيون اشنو قلت لك؟ مكسخر داك الصوت قالت لك جيب دي وزيد و. الا نسيتي وحده فيهم راه بغيت تاكلها، نسيتيهم جوج بغيت تاكلها بالمعقول، جبتيهم جوج ما ترضي عليك. دونك بما ان عندنا اي، دونك هاد اي كتحتمل واحد الحاله وحده، يا اما تجيبهم جوج يا اما تاكل العصا. يعني يا اما يكونوا بروبوزيسيون جوج فري ولا ما يوقع ولا ما ديما يكون بي. المهم خاصهم يكونوا صحاح بجوج وانتهينا. دونك هنا بما ان عندي هنا فري دونك غيكون عندي فري غيكون عندي فري. ها ما جبتيش هذه وجبتي هذه تاكلها، جبتي هذه وما جبتيش هذه تاكلها. صافي بما ان البروبوزيسيون اللي هي بي امبليك كيو اي كيو امبليك بي ما هي الا عباره عن ايكيفالونس ديال بي كيو. قلناها هنا شتيها وقلنا هنا بي امبليك كيو اي كيو امبليك بي هي عباره عن ايكيفالونس ديال بي كيو. دونك اشنو غنستنتجو؟ لا فيريتي ديال هذا هي نفس لا فيريتي ديال هذا. دونك 1 0 0 0 0. دونك امتى غادي نستنتجو؟ امتى l'équivalence de deux propositions vraies si l'on sait que رد البال PQ vrai ou يمكن نديرو بيناتهم PQ PIQ بجوج فاص. يمكن هادشي كامل نلخصوه في جمله وحده. هذا يمكن كيكون صحيح، اذا وفقت، اذا كان سي سولومون سي كو يكون بي وكيو صحيحتين معا فري اي او بيناتهم عاوتاني بي او كيو فوس. صافي دونك هادشي اللي عندنا. دونك خلاصه الموضوع ليكيفالونس كيكون صحيح حالتين، اذا كانت بي وكيو صحيحتين او بي وكيو خاطئتين. وعقلوا عليها تا نوت. هذا وهذا يمكن يكونوا متكافئين، الا وهذا وهذا صحاح الا وهذا وهذا خطا. من غير هذا الشيء راه ما كيكونوش متكافئين. صافي جوج الناس متكافئين في حاله واحده، الا كان هذا الشخص وهذا الشخص كيدير نفس الحاجه تاع الشخص. يعني هذا وهذا خصهم يكونوا اما سيئان معا او مزيان او صالحين معا باش يقول لي هذا صالح
وهذا سيء راه ما يمكنش، الصالح والسيء لا يلتقيان. المهم خاص يكونوا بجوج عندهم نفس القيمه الحقيقيه. بوان فينال. دونك كنا تكونوا فهمتوا هذا العلم هذا كتبت معايا. دونك راه هادي باينه. دابا نديرو لا نيغاسيون. دونك نديرو la négation de P équivalente Q. Ça fait نذكركم بهذا الشيء فقط لأن هذه الفقرة سبق خدمناها الله يبارك. دونك نبداو على بركة الله. La négation de P équivalente Q et la proposition notée. رد معايا بالعندك P équivalent Q. غنبرهن عليها الآن. لا نيغاسيون ديال P équivalent Q شنو هي؟ ورد البال هي لا نيغاسيون ديال ديال P implique Q et Q implique P. صافي علاش قيلوا لي استاذ علاش هادشي قلت لهم ديال هذه قلنا سابقا في الديفينيسيون ان هذه هي هذه صافي لا كونجونكسيون لا نيغاسيون ديالو قلنا هي الديسجونكسيون. دونك اشنو تعطينا هذا هذا غنفرق عليهم البار. غنعطينا انا بار بي ان كيو لا نيغاسيون ديال بي ان كيو. لا نيغاسيون ديال بي هي او. هنا عطينا كيو implique P. رجع معايا مزيان الديفينيسيون ديال P implique Q. شنو هي P implique Q؟ رد البيان بالعافية. P implique Q درنا في اللايف اللي قبل هي P بار او Q. او هنا P Q بار او Q. او P صافي؟ دونك اشنو عندي؟ لا نيغاسيون ديال P P. دونك اسمع معايا مزيان لا نيغاسيون ديال P بار. La négation de P bar, il y a P. La négation de O, il y a I. La négation de Q, il y a Q bar. Donc, je vais vous dire P est Q bar. Ou la négation de Q bar. La négation de Q, il y a Q bar. La négation de Q bar, il y a Q. La négation de O, il y a P bar. Donc, je vais vous dire كم استنتاج سهل. La négation de P implique la négation de P équivalent Q. كندير الأول la négation وكندير بيناتهم A. ردوا بالك كنخلي proposition numéro 2 كنفصل بيناتهم أو كندير la négation الطرف الآخر وكنخلي الآخر. يعني كندير شي كندير négation كنخلي كنعاود نرجع ندير بي négation ونخليها بين دوك البروبوزيسيون كندير أو. كاين اللي يقول لي دابا أستاذ هادشي راه دوخة ياك. اعطيني المثال ياك. عندي المثال من بعد غنناقش معاك المثال غنشوف واش ما فهمتيش ياك. دونك غادي تمشي معايا للتطبيق ياك. نعتبروا واحد بروبوزيسيون بي 1 فيها اكس اكبر قطعا من صفر ايكيفالونت اكس او كاري زائد 2 اكس سور اكس اكبر قطعا من صفر. دونك هاد البروبوزيسيون اللي عندنا بينا نديرو ليها لا نيغاسيون ديالها. دونك هذه هي بي وهذه هي بي. اشنو عندنا؟ ردت البال عافاك عندنا ايكيفالونس من دو بروبوزيسيون. دونك بي 1 انا نصليها بالبار. علاش؟ حيت قلنا حنا في الديفينيسيون ديال البار قلنا لا نيغاسيون ديال بروبوزيسيون بي اون نوتي بار بي بار او نافي بي او نون بي اللي عجبك ديرو. دونك اشنو غنكتب؟ غندير هذه النافي ونخلي هذه المره الثانيه نفي هذه ونخلي هذه وبين العبارتين بين او وبين دوك العبارتين الاخوات دير اي. دونك اشنو غندير؟ غندير هكا وندير هنايا اي وندير هنايا او ونحل غوص وندير هنايا عاوتاني رد معايا البال ندير هنايا اي صافي. دونك اشنو غنكتب؟ غندير لا نيغاسيون ديال هذه اللي هي اكس اصغر من او تساوي زيرو نخلي هذه. المره الثانيه ندير هذه لا نيغاسيون ونخلي هذه. ندير هذه لا نيغاسيون لا نيغاسيون اش تعطيني؟
x au carré زائد 2x sur x أصغر من أو تساوي 0 ونخليها ياك. كاين اللي يقول لي أستاذ أنا فهمتش زين دونك بي جوج ياك ماشي مشكل. هنايا جوج جذر 3 زائد ألفا أكبر قطعة من الصفر امبليك هذا الضرب دونك هذه ايكيفالونس ديال ألفا أكبر قطعة من الصفر. دونك بغض النظر على القيمة الحقيقية لهذه الايكيفالونس واش ايكيفالونس فري ولا فوس ما كيهمنيش. دونك أنا ندير لا نيغاسيون ديالو. دونك اشنو غنكتب؟ غنكتب بي دو با غنكتب هكا بحال قوس نكتب او بحال قوس ندير اي ساهل. في هذا لا في دير غتكون عندك هنا اكبر قطعا دونك لا نيغاسيون ديالو اصغر من او تساوي هذا رد البال عافاك هذا غنخليه صافي. دونك اشنو غندير؟ غنخلي هذا وهذه في هذا صافي. نزيد مثال اخر x زائد 3 sur 2 appartient à l'équivalent x appartient à. دونك نفس الطريقة غندير P3 بار ونحل هاوس ندير او بحال هاوس ندير هنا A ندير هنايا A. نفي هذا نخلي هذا ونفي هذا ونخلي هذا. دونك نفي هذا شنو عطيني؟ x زائد 3 على 2 ما كنقدرش ليا الآن نخلي هذا x appartient à. هنا شنو ندير؟ نخلي هذا اللي هو x زائد 3 على 2 appartient à ونفي هذا x ما كتداميش ليا. كاين اللي يقول لي الاستاذ انا نفترضوا انا تلفت وكتبتهم شنو يوقع؟ ما يوقع والو عندك او بحال جبتي الزيت بحال جبتي الماء ماشي مشكل. مهم كاين او جيب هذا او جيب هذا. دونك او ماشي مشكل بحال هذا او هذا ونقدر نقول هذا او هذا عادي جدا. تا اي ماشي مشكل كاينه اي يمكن نقلب الترتيب ديال لي بروبوزيسيون عادي جدا. يمكن نقلبهم هنا ويمكن تجيب هذه هنا ودير هذه هنا. قلب خذ راحتك ما كاين اللي قال لك شي حاجه صافي. دونك هذه لا نيغاسيون ديفينيسيون اللي كتب لكم الاستاذ في الاسم وهذه ليكزومبل الخاصين ديفينيسيون اللي عندنا. ما كنظنش غيكون عند شي واحد شي مشكل في هذا الشيء.